السلام عليكم. تحية طيبة لكل متتبعي قناة مصدق آرت أكاديمي في درس جديد. رسم المناظر الطبيعية الواقعية، كيفية رسم منظر طبيعي واقعي. في هذا الدرس غنرسمو إن شاء الله الصخور وأمواج البحر بطبيعة الحال بألوان الأكريليك خطوة بخطوة. أولا غنبدأ بتلوين السماء كالعادة، وغنختار اللون تيركواز في رسم ألوان السماء. ولاحظوا درجة اللون، دائما مني نقول شي لون حاولوا تشوفوا الدرجة ديالو. غادي نحاول نغير اللون من خط الأفق والفوق وعلى الجهة اليمنى، وندخل اللون الأصفر أوكر وندمجه مع هاد التركيبة، لأن هاد الجهة اليمنى غتكون منبع ديال أشعة الغروب، لذلك غيرت اللون كيف ما شفتوا. غادي نحاول ندمج اللون الأصفر مع التركواز بإدماجة خفيفة، وبطبيعة الحال دائما نقطة الإدماج ما بين لون ولون راه كتعطينا لون آخر، وكتشوفوا بأن ما بين نقطة التقاء اللون الأصفر والتركواز واحد اللون خفيف أخضر تركواز، وهذا هو المطلوب في عملية الإدماج، لأن الألوان دائما كتحدث مثل هذا الفارق في الألوان. غادي نضيف اللون البنفسجي والأزرق من الفوق كيف ما شفتوا، ثم غنزيد اللون برتقالي خفيف وندير جبال على مستوى خط الأفق. ولاحظوا الخط الأفقي اللي فيه حدود لون السماء منين غيبدا يبين لي الجبال اللي غتكون في الخلفية. درت اللون بنفسجي وأزرق وأخضر. بطبيعة الحال هاد الألوان راه كندمجها مع الأبيض باش نزيد ونقص من درجة اللون. جبال في الخلفية نحاول نخدمها بخفة وندوزها مع الخط ديال الأفق بالضبط، لأنها غتكون خلفية وغتعطينا الرفلي والانعكاس ديال ألوان السماء مباشرة، لأنها غتكون بطبيعة الحال عرضة لأشعة الشمس. وهذه لحظة غروب اللي غادي نحاولوا نوزعوا ألوانها ابتداء من خط الأفق وبالضبط في الجهة اللي فيها اللون الأصفر. شوفوا درجة اللون الأصفر أوكر كيفاش تغيرت، لأن الأشعة ديال الشمس مني كتتفاعل وكتلاقى مع الماء كتحدث مثل هاد الغمقان في اللون، يعني اللون درجة اللون تتغير بفعل انفعالات الماء وانعكاسات الماء. غادي نخلق لون آخر تيركواز اللي غيكون انعكاس ديال الوان السماء على الماء. ولاحظوا الاختلاف ما بين اللون اللي كندير فيه الان اللي كنوزع فيه في المياه واللي كاين في السماء، لان هاد الدرجه ديال اللون كيف ما قلت كيأثر عليها تفاعل ديال الماء وحركه الماء وانعكاس الاشعه ديال السماء على الماء. لذلك دائما اللون راه كيتفاعل على حسب العنصر اللي غادي نخدم عليه. العنصر هنا هو البحر، واللون غادي يدخل ويتفاعل مع الانعكاسات الضوئية. لاحظوا الآن كيفاش غندرج اللون نحو الشاطئ ديال البحر اللي غيكون هنا بنفسجي وأزرق وأسود. غنديرو على جهة الشاطئ اللي غيكون رمال أو بداية رمال اللي غتكون في هذه المساحة اللي بقات فارغة. وكذلك اللون التيركواز اللي درتو على الجهة اليسرى درت فيه الأخضر كذلك، دخلت فيه الرمادي. هنا تركيبة من الرمادي والبنفسجي والأزرق عطاني هاد الدرجة. وشوفوا كيفاش ندمج الألوان. الآن اللون بني فيه الأحمر والبنفسجي والأسود وكذلك الأزرق، باش يكون ابتداء للون الآخر أو امتدادا للون الآخر اللي بالجانب ديالو. غادي نحاول دائما هاد التركيبة ندمج الألوان بواحد نوع من اللون غيكون خليط ما بين اللون واللون، ندمجهم ونخلق بيناتهم واحد انسجام لوني. لاحظوا ندمج دائما بالفرشاة بطريقة خفيفة باش نهيئ اللون الفراش ديال هذا المنظر. نمشي لنقطة الانعكاس على الجهة اليمنى باش نخفف فيها اللون الأصفر أوكر، وكذلك نزيد عليها طبقة من الأحمر باش يبان اللون برتقالي أصفر، وندمجها مع اللون التيركواز اللي غيكون امتداد
لهذه المساحه كلها ديال البحر اللي على الجهه اليسرى، وندمج كيف ما شفتوا بفرشاة مبلله بالماء لان هذه صباغه الاكريليك. ثم غنخطط الصخور اللي غيكونوا مالئين ليا هذا المنظر. وانتبهوا معايا لعمليه التخطيط لهذه الصخور. لاحظوا الصخور الصغيره اللي على الجهه اليسرى فين الوضعيه ديال كل صخره، كذلك الصخره الكبيره اللي غتكون مالئه وسط المنظر وغتكون هي نقطه تمركز هاد اللوحه، والصخور الاخرى اللي وزعتها في جوانب الشاطئ اللي غتكون هي نقطه الانعكاس بامتياز، لان الانعكاس في الصخور اللي وسط غتكون على واحد الجهه، اما الصخور اللي غتكون على الجانب وداخله في الوان الانعكاس الضوئي اللي هي اللون اصفر اوكر غتكون نقطه الانعكاس بامتياز. نبدا في توزيع السحب. اللون الاسود والبنفسجي والازرق وشيء من الاحمر غادي نحاول نوزعه بسحب افقيه مموجه. لاحظوا العمليه ديال توزيع السحب، فرشاه كنختارها فرشاه الانجولو تكون الراس ديالها صغير باش تساعدني في التوزيع ديال الصباغه بشكل خفيف، لان هنا ما مطلوبش مني نكدس الالوان وندير كتل من الصباغه، ولكن نحاول نهز واحد الكميه خفيفه ديال اللون ونوزعها ونحاول ندمجها ونعطي للون مساحه، لان تكديس اللون هو عمليه خاطئه بشكل كبير كيديروها الرسامه، وهي خاصه بواحد النوع من الرسم فقط، لان هاد الرسم الواقعي ما كيبغيش مثل هاد العمليه ديال التوزيع، لان الصباغه خاصها تهز وتحط بكميه متوسطه او بكميه محدوده باش تعطينا مثل هاد الضربات. نحاول نزيد البرتقالي والاحمر على المساحه اللي فيها البنفسجي والازرق. الجهه اليمنى غندير برتقالي. لاحظوا البرتقالي كيفاش كيبان في القوه ديالو برتقالي، ضفت ليه بنفسجي كذلك وقرمزي عطاني هاد الدرجه. شوفوا عمليه توزيع السحب وركزوا مع هاد الضربات لانها مهمه، لان اغلبيه المشاهدين والمتتبعين كيشتكيوا من قوه او من صعوبه رسم السحب. العمليه كيف ما كتشوفوا سهله وبسيطه. نوزع اللون البرتقالي لتحت خفيف وخففته باللون اصفر اوكر. دائما حاولوا تلاحظوا معايا هاد الضربات الخاطفه، وحركه الفرشاه خاصها تكون سريعه باش تعطيني الموتيف، لانني لا تقلت الفرشاه ما غاديش نحظى بمثل هاد الضربات. العشوائيه مطلوبه في مثل هاد الضربات. المساحه اللي فيها اللون الاصفر غادي نوزع عليها لون برتقالي اللي بطبيعه الحال درت فيه الاصفر اوكر والاحمر والابيض، ثم الاصفر الحامضي غادي نوزعه كذلك باش يدعم لي المساحه ديال الغروب. وشوفوا هاد الالوان كيفاش اندمجت، ودائما كندمج، نحاول ندمج الالوان لان الادماج عمليه الادماج كتساعدنا في اظهار الشكل واقعيته وبالقوه والجمال ديالو. الان غادي نبدا نوزع في اضاءه على السحب، وندير اللون الاصفر والاحمر والابيض. لاحظوا ونقوي اللون الابيض باش يعطيني اضاءه، ونبدا نوزع هنا بنفس الفرشاه فرشاه الانجولو. شوفوا الضربات على الجهه اليمنى. هنا دائما في هذا المنظر راه الانعكاس الضوئي خارج من الجهه اليمنى، اذا بالتالي غيعطينا انعكاس على الجهه اليمنى للعناصر ديال المنظر. العناصر هنا عندنا سماء، عندنا بحر، وعندنا صخور، لذلك ردوا البال لهاد الكيفيه ديال انعكاس الضوء في المناظر الطبيعيه. نحاول نزيد اللون الابيض على التركيبه اللي عطيت بها الاضاءه، والاصفر كذلك، ونعمم الاضاءه فيما تبقى من السحب اللي كاينه في الجهه اللي فيها الاضاءه والغروب. لاحظوا نحاول نعطي الاضاءه على الجوانب ديال كل سحابه باش نظهر الانعكاس كذلك في السحب، لان قوه الانعكاس كتكون ظاهره على جميع العناصر اللي محيطه بالزاويه ديال الانعكاس. والوان الانعكاس راه دائما كتختلف، فيها الابيض، فيها الاصفر، فيها الاحمر، واللون اللي غيعطينا الانعكاس خاصنا
نبينوه اللي هو الاصفر والابيض. غالبا ما كيكون في مناظر الغروب اللون الابيض والاصفر اللي كيعطي الاضاءه. نزيد ندعم السحب كذلك باللون الازرق والبنفسجي. نبدا نوزع كذلك الظل في الجبال اللي في خلفيه هذا المنظر خلف الصخور باللون الاسود والازرق والبنفسجي. وغنضيف الاخضر على الجهه اليمنى، هاد الجبال اللي مباشره موازيه مع نقطه الانعكاس او نقطه الوان الغروب. ولاحظوا ثم غندير انفعال الجبال بالغروب باللون البرتقالي. لاحظوا كيفاش غنوزع هذا اللون على المساحه اللي منباتق منها الانعكاس باش تبين لنا نقطه الانعكاس بامتياز وتبان، لان هاد الزاويه اللي فيها الانعكاس غتمشي بخط عمودي من الفوق حتى لتحت بالوان متشابهه فيها البرتقالي والاصفر والابيض والاحمر وهكذا. الان غندير توزيعه على الوان ظل هاد الصخور باللون الاسود والقرمزي والبني. اللون البني فيه الاحمر والاسود بطبيعه الحال. هذا لون مناسب للصخور. دائما اقول بان اللون الاسود مني كندخلوه في المناظر الطبيعيه، وهذه المعلومه كررتها اكثر من مره باش تستقر في اذهانكم وتعرفوا بان دور اللون الاسود في المناظر الطبيعيه دور مهم جدا، ولكن الحسن ديال الاستعمال ديالو هو اللي كيخلينا نوظفوه توظيف صحيح وكيليق به وقانوني. لان انكار اللون الاسود دائما في المناظر الطبيعيه راه ما لايقش. نحاول ندمجوا معه لون اخر باش يعطينا التاثير ديالو. نمشي الان البحر. بعد ما وزعت الوان الظل على الصخور بفرشه المروحه، غنمشي الان البحر باش نبدا نوزع في اللون الاخضر. شوفوا هاد الدرجه ديال اللون الاخضر غنبين بها الظلال والانعكاسات ديال الظلال في المياه. بعد ما كان اللون هنا تيركواز اخضر، شوفوا اللون التيركواز اللي في البحر مختلف تماما على اللون ديال السماء. وهنا غيبان لي الفارق باش نحاول ندعمه بالوان اللي غتعطينا الانعكاس الدقيق لالوان السماء. غادي ندير لون ازرق وبنفسجي واخضر وابيض، ندير به خطوط كانها امواج بفرشه المروحه. لاحظوا بعد ما وزعت اللون الاخضر، واللون الاخضر هنا اللي كتشوفوا فيه الاخضر والازرق واللون ديال الصخور، عطاني هاد الدرجه. الا درت لون اخر ما غيعطينيش الانعكاس اللي غيبين ليا الدرجه ديال اللون ديال الصخر. الان غنضيف اللون الازرق والبنفسجي والاخضر مره اخرى باش ندير خطوط ديال الانعكاس ديال الظل ديال كل صخره. وبفرشاه المروحه كيف ما كتشوفوا، لان فرشاه المروحه كتساعدني بشكل كبير في الزوايا الضيقه، وكتلاحظوا بان هاد الصخور كلها زوايا ضيقه. نعاود نوزع لون تيركواز اخر ونقوي فيه اللون الازرق باش ناخذ نسبه ديال اللون الاول اللي هو اخضر والنسبه ديال اللون الثاني اللي هو ازرق كيجيب الوان السماء. لاحظوا الان بانت الالوان ديال السماء فوق البحر. هاد الالوان غنبدا نخفف فيها باضافه الابيض ونعطي الانعكاسات الضوئيه. بعد ما وزعت الظل غنعطي الانعكاسات الضوئيه. المهم استعدوا لتفاصيل قويه في هذه المساحه بالضبط، لان هاد الامواج ديال البحر فيها تفاصيل كثيره. غنزيد اللون الان البنفسجي والابيض والازرق دائما بفرشاه الانجلو. ولاحظوا كيفاش كنوزع الاضاءه. غنضيف الابيض على اللون تيركواز وغنزيدو في المساحه اللي فيها الموجه باش يعطيني الانعكاس ديال امواج البحر اللي في الخلفيه على هذه المساحه اللي فيها الموجه، لان هذه موجه كيف ما كتشوفوا. وراني خططت الابعاد ديالها، درت خط على شكل موجه باش نحدد الموجه ديالي ونحظى بالابعاد ديال الموجه. نمشي للمساحه اللي فيها الانعكاس الضوئي ونوزع خطوط افقيه غتكون امواج باللون الازرق والبنفسجي والابيض. كذلك على الجوانب ندير نفس اللون باش نعطي امتداد لالوان البحر، لان هذه المساحه منعكس عليها لون السماء وهي في حقيقه الامر راها لون ازرق تيركواز، الا ان الانعكاس عطى
الفعالية ديالو وقضى على اللون الأول اللي هو التيركواز. الآن غادي نبدأ في توزيعة أخرى وسط هذا الزخم من الألوان ديال البحر اللي هو اللون الأزرق والبنفسجي والأبيض. وقويت الأبيض في هذه الضربات باش نعزل اللون يولي إضاءة أولى للصخور والأمواج اللي غتكون بمحاذاة هذه الصخور. لاحظوا كذلك الانعكاسات الضوئية اللي في الأمواج. لاحظوا بفرشاة الأنجلو مرة أخرى. الآن بدأ كيتضح لي بأن ألوان البحر تناسب ألوان السماء. بعد ما درت ألوان فوق ألوان بان لي بأنها تناسبها، ونوزع هذا اللون بمحاذاة الصخور قرب نقطة الانعكاس، لأن اللون البرتقالي هنا ما خصوش يفوت المساحة اللي مخصص ليه، ما يفوتش الخط العمودي اللي جاي من نقطة الانعكاس والألوان ديال الغروب حتى لتحت ديال الصخور. لاحظوا فين وزعته الآن، بقات لي المساحة اللي بقرب الصخور في مقدمة الصورة حتى هي غادي نحاول ندخل لها بعض الألوان باش ما يبقاش اللون الأصفر أوكر دليل ديال الغروب جاي عندي نحو الأمواج. نحاول ندعم معايا ألوان البحر باللون الأزرق والبنفسجي. ولاحظوا الزخم ديال الألوان وقوة استعمال الألوان المختلفة اللي كتكون تقريبا من نفس العائلة، راه كيعطي واحد الحياة لكل عنصر. لاحظوا هنا البحر كيفاش تحرك وعطاتنا الحركة للأمواج بقوة، لأن الألوان هنا مستعملة بكثرة. انعكاس ديال الصخور في الماء، انعكاس ديال الأمواج، الرفلي ديال الخطوط اللي كاينة في حركة المياه. هذا الشيء كامل صنع لنا هنا واقعية البحر. غنضيف اللون الزيتي في الموجة اللي رسمت هنا تحت، نحاول نديرها بالشكل المتحرك نحو الجهة اليمنى، من اليسرى إلى الجهة اليمنى باش تعطينا حركة ديال الموجة. لاحظوا ونوزع نفس اللون الزيتي على المساحة اللي بقات تما، ثم ندخلوه في أمواج البحر بخفة على رأس الفرشاة بواحد الجرة خفيفة. نوزع اللون البني على الرمال مرة أخرى، لأن الدرجة الأولى اللي درنا لا تناسب هاد الإضاءة اللي على الجهة اليمنى، بالتالي غادي نحاولوا نخففوا من اللون البني. ولاحظوا الآن مني غيرت اللون بهذه الطبقة، لاحظوا كيفاش ناسب ليا اللون اللي على الجهة اليمنى اللي هو لون الانعكاس. كذلك غنديروا في زوايا ديال الصخور. ولاحظوا هذه الجهة الآن يعني أشعلت نار الانعكاس الضوئي ديال الغروب بقوة. نمشي الآن للموجة باش نبدا نحدد لها في التفاصيل ديالها، نعطيها ظل وضوء باش نحددها ونحدد واقعيتها، ونحدد حتى الانعكاسات والترميدات اللي كاينه في الجانب ديالها باللون الأسود والأخضر والأزرق وبفرشاة الأنجلو. كذلك هاد الضربات نوزعها حتى في البحر، لأن مازال هناك ضربات خاصة تبان في هاد الخلفية اللي هي البحر. ولاحظوا الإضافة، أي إضافة وأي لمسة كتعطي معنى وكتعطي حركة في هذا المنظر. ولي طالب أحبابي إلا كنتوا وصلتوا معايا حتى لهاد اللحظة ما تنسوش دائما الاشتراك في القناة للذين لم يشتركوا بعد ويستفيدون من هاد الدروس القيمة. الاشتراك والضغط على زر لايك باش تشجعوا هاد الفيديو. غندير الانعكاس ديال الظل للصخور في الرمال أو في الشاطئ. ولاحظوا عملية الانعكاس كيفاش غتخلق لنا واحد الحركة في هاد الشاطئ، غتعطي واحد الحياة وتعطي انسيابية للماء بواحد الكمية. لاحظوا هاد العملية ديال الانعكاس اللي درت الآن ديال الظل غتعطي واحد الحركة كأن مياه منسابة وأمواج خفيفة خارجة من هاد الجهة. لاحظوا بأنفسكم والتأثير ديال الظل ديال الصخور في هاد الرمال. من بعد غتكون خطوط ديال الانعكاس هي اللي غتشعل نار الواقعية هنا، وغتشوفوا كيفاش هاد الضربة وكل ضربة بطبيعة الحال كل ضربة لها معنى ولها فائدة في أي منظر طبيعي. الآن غنبدا نوزع في الانعكاس الضوئي على الصخور اللون الترابي أو اللون البني، درت فيه أحمر وأصفر وأبيض. نحاول بفرشاة الأنجلو مرة أخرى على الجهة اليمنى، وغنبدا بالصخرة الكبيرة اللي مالئة ليا
هذا المنظر، وهي نقطة الارتكاز بامتياز في هذا المنظر، وهي اللي غادا تعطيني فارق في هذه اللوحة، وغتعطي نقطة الانعكاس بقوة، وغتظهر كل العناصر في الاتجاه ديال الانعكاس الضوئي ديالها. وغتلاحظوا من بعد غتلاحظوا هذا الكلام اللي قلت لكم. لاحظوا بأن اللون أولا كينسجم مع الأرضية اللي هي لون بني، ثم ألوان السماء، وكأن اللون هنا كيترجم ويدخل فيه لون السماء ولون الرمال. لاحظوا الدرجة ديال اللون ديال الصخور ودرجة لون الغروب. الآن غادي نبدا نغير في اللون، غندير بنفسجي وأزرق وأخضر. لاحظوا مني غادي نبدا نوزع في هذا اللون غيبان لكم الاتجاه ديال اللون بالنسبة للصخور اللي على أقصى اليمين، لأن كل زاوية راه عندها واحد الدرجة ديال الانعكاس اللوني للألوان المحيطة بها، ونحترم درجات الألوان في التوزيع، لأن كيف ما قلت نعود دائما في أي درس من الدروس ديالي نكرر المعلومة المهمة باش تثبتوها في الأذهان ديالكم. اختيار درجة اللون وحسن التوظيف ديالو في اللوحة راه أهم شيء بالنسبة لقيمة الألوان في المناظر الطبيعية. لذلك ماشي أي لون غادي يوفي لي بالغرض، ضروري خصني نحدد اللون بدرجة يعني قوية باش يعطيني الانعكاس أو يعطيني الاتجاه ديالو في اللوحة، ويكون فاعل الفعل ديالو ومؤثر على جميع ألوان المنظر. لذلك هذه المعلومة حاولوا ما أمكن تعطيوها قيمة، اختيار اللون وحسن توظيفه. نحاول نعطي درجات للألوان هنا في اللون الأخضر، ولاحظوا بأنني درت هنا اللون الأخضر لأن هذه الصخور غتكون محاطة بشيء من الأعشاب والحشائش، وكذلك بالنسبة للصخور الأخرى اللي باللون الرمادي والبنفسجي والأزرق، لأنها خارجة على الانعكاس في هذه الزاوية، لذلك غادا تعطينا اتجاه آخر للون. نفس اللون غادي نوزعه في المساحة اللي بقات ظل في الصخور. ولاحظوا معلومة أخرى، وهذا الفن راه كله معلومات كيف ما كتعرفوا، معلومة مهمة كنقولها دائما في فيديوهاتي بالنسبة للمساحة ديال الظل اللي كاينة في جميع المناظر الطبيعية، راه حتى هي كتاخذ نصيبها من الإضاءة بهذه الطريقة، ولكن درجة اللون هنا هي اللي كتحدد ليا الانعكاس الضوئي بالنسبة لزوايا الظل. وهنا تجربة عملية كتشوفوا فيها اللون الأزرق والرمادي والبنفسجي كنوزعوا في المساحة اللي ما وصلهاش الضوء وليس لها حظ من الضوء. لذلك هذه المسألة فهموها، لأن الصورة ماشي هي الواقع. هذا الانعكاس حقيقة ما كنشوفوش في الواقع، ولكن في الصورة راه كنشوفوه، وخصوصا في الرسم، لأن توظيف اللون مهم في إظهار المناظر الواقعية، وإحنا موضوعنا هو المناظر الواقعية، ماشي أي منظر ولكن منظر واقعي باش نعطيو صورة واقعية كيفاش خصنا نوظفوا الظل والضوء. لذلك هذه المساحة اللي كتشوفوا فيها ديال الظل ما وصلش الإضاءة لا بد لها من حظ من الضوء، وهو اللون هنا البنفسجي والأزرق والرمادي. نعطي إضاءة أخرى لما تبقى من الصخور، ونبدأ في عملية أخرى اللي هي اللون ديال الإضاءة الأخير. غندير اللون أصفر أوكر مع أبيض وأصفر حامضي، ونبدأ نوزعه في هذه الصخور باش يعطيني الإضاءة الأخيرة اللي غتشعل لي هذه الإضاءة في الصخور، وغتعطيني اتجاه آخر للصخور وقيمة فنية أخرى للصخور. لاحظوا بفرشاة لسان الطير رقيقة كنحاول نحدد ديك الإضاءة الدقيقة اللي على جانب كل صخرة، وغنمشي ابتداء من الصخرة الأولى. لاحظوا باش نحدد الإضاءة اللي خفيفة على هاد الزوايا، وهاد الضربة حتى هي غدير لنا فارق في هذا المنظر. نعرفوا بأن راه كل ضربة عندها قيمة، ونحاولوا ما نفوتوا وما نضيعوا حتى ضربة في المنظر باش نحظاو بمثل هذه المناظر الواقعية اللي كتشوفوا. وهذا فيض أو غيض من فيض بالنسبة للإبداعات ديال الفنان، لأن
ضربات الفنان عندها قيمة وكتعطينا الفارق وكتغير لنا الاتجاه ديال كل معنى في اللوحة. لاحظوا هنا هاد الخطوط على الجانب باللون الأصفر والبرتقالي والأبيض، لأنني غيرت درجة اللون، درت الأبيض والأصفر، الآن درت البرتقالي ضفته على المساحة اللي على الجهة اليمنى. دائما نغير من اللون، حتى الإضاءة حتى هي نعطيها تغيير مرة على حساب كل زاوية. لاحظوا بفرشاة لسان الطير ضربات خفيفة، نحاول نضرب بضربة واحدة أو اثنان، ثم نمشي الآن نقطة الانعكاس الضوئي اللي كاينه هنا في لحظة الغروب، نديرو بفرشاة المروحة لون أصفر وأبيض بضربات أفقية. لاحظوا ضربات خفيفة، نحاول غير اللون نجيبو أفقي من الفوق حتى لتحت. لاحظوا هاد الضربة حتى هي المعنى اللي عطات. وشوفوا الآن هاد الضربات اللي غادي نبدا نبين فيهم الأمواج ونقيلها الأمواج كيفاش غيعطيوني واحد الترجمة حرفية لهذا المنظر وغيبان المنظر واقعي. لاحظوا بفرشاة المروحة الجميلة الصغيرة اللي كتدخل لي مع الزوايا وكدير الفعل ديالها كيف ما كتشوفوا. نمشي للصخور كذلك نضرب بضربات أفقية، كذلك ما بين الصخور وسط البحر دير الأمواج، أمواج الجهة اليمنى فوق ديالها بضربات خفيفة وأفقية. ولاحظوا الفارق كذلك اللي عطات الضربات. الآن اللون أصفر وأخضر، أخضر زيتي مع أصفر، باش نبين الإضاءة الأخيرة لهذه الجهة ديال الأمواج وتبين لي الانعكاسات والانقلاب ديال الأمواج. كذلك لون برتقالي فيه أصفر، ندير انعكاس ضوئي ديال الصخور، والأبيض نبقى نوزع فيه حتى نبين كاع الأمواج اللي كاين في هذه المساحة، لأن هذا المنظر في الأصل الماء يعني متحرك، لذلك غنصنعوا حركة لونية غتعطينا حتى حركة ديال الشكل ديال المنظر. وباش تعرفوا بأن اللون راه كيلعب دور في الحركة والهمدان أو الجمود في المناظر الطبيعية. كل ما كانت يعني حركة اللون وحركة الفرشاة احترافية، كل ما كان المنظر واقعي بقوة وفيه حياة كيف ما كتشوفوا الآن. لاحظوا اللون الأزرق الآن والبنفسجي والأبيض، بدلت درجة اللون وغنبدا نوزع في انعكاس الأمواج. لاحظوا هذا اللون كيفاش غيترجم لي المنظر مرة أخرى. لاحظوا المساحة اللي درت فيها هذا اللون بالنسبة للسحب. غندير بعض الخطوط مموجة باش نبين هنا الرغوة والزبد وبعض الأمواج المتطايرة اللي غتبين لنا حركة الموجة هنا وانسيابية الموجة باللون الأبيض والأزرق والبنفسجي. هذه الحركة ديال ثلاثة الألوان غتلعب لي دور هنا وفارق في انسيابية هذه الموجة وواقعية هذه الموجة على هذه المساحة. طبيعة الحال الفرشاة لسان الطير الرقيقة اللي كتدخل لي مع الزوايا، كذلك نزيد أمواج داخل هاد الصخور وداخل البحر باش نبين حركة. وكذلك غادي نوزع هذا اللون في المساحة اللي بقات ديال الظل اللي قلنا بأنها حتى هي كتحظى بالانعكاس. هذا اللون غادي نضيفه في المساحات اللي فيهم الظل باش يعطينا انعكاس، لأن إلا بان لكم المنظر راه من الجهة اليمنى منعكس عليه لون الغروب، وعلى الجهة اليسرى إلا لاحظتم معايا غيعطينا انعكاس ديال أمواج البحر ودرجة اللون اللي كاينه في أمواج البحر، بالتالي غيعطينا انعكاس على الجهة اليمنى والجهة اليسرى، والانعكاس على الجهة اليمنى أقوى من الانعكاس على الجهة اليسرى. ثم نضيف بعض التفاصيل اللي غندير فيها حركة مرة أخرى ديال الضوء بالنسبة للصخور اللي كاينه بجانب هذه الموجة باللون البنفسجي والأزرق والأبيض والأسود. لاحظوا هاد الضربات بالفرشاة كيفاش بينت لي هاد المساحة ديال الرمال كأنها واقعية، كأنها صورة كيف ما كتشوفوا اللون حقيقي واقعي بهاد الضربات ديال اللون البنفسجي والأزرق. ثم غندير بعض النقط تبين لي حصى وبعض الرمال
ونعطيه إضاءة باللون أصفر وأبيض. لاحظوا بفرشاة لسان الطير ضربة واحدة فقط كتوفي لي بالغرض. نعطيه على الجهة اليمنى بطبيعة الحال لأن الانعكاس الجهة اليمنى. غادي نحاول نجيب الإضاءة من وسط الانعكاس الضوئي إلى مساحة الصخرة هنا باللون بني وأبيض. ولاحظوا البني كيفاش كيبان، ولاحظوا هذه المساحة ديال هذا اللون كيفاش بانت، عطاتنا إشعاع من الجهة اليمنى إلى اليسرى، وبانت ديك الحركة ديال اللون بانت قوية. ثم بعد ضربات باللون الأبيض نبين فيها حركة الأمواج. الرتوشات الأخيرة كتكون عبارة على إنهاء بعض التفاصيل وإضافة بعض الألوان ديال الإضاءة الخفيفة بفرشاة الأنجلو. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذا الدرس اللي كان مليء بالتقنيات ومليء بالتفاصيل، وكذلك تكون عجباتكم هذه الصورة. كنشكر كل أحبابي المتواصلين الداعمين للقناة، أتمنى لهم كل التوفيق. ألقاكم إن شاء الله في حلقة مقبلة ودرس جديد. إلى ذلكم الحين أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.